علي، انا شفتك براسي، اهلك ايش قالوا لي؟ ايش قالوا لي؟ قبل جيت اشوفه من صغير، الفريدو جوادلوب. انا قاعد بمنطقة جوادلوب. خلت تجيب لي. انا عندي سؤال. اه حبيبي. انا عرفت انه انت قلت اذا تاهلنا من المكسيك راح اتزوج هنا. وين؟ هنا بالمكسيك، صدق هذا الشيء ولا لا؟ جيب لي واحدة يلا. زيد فيها زيد زواج. رحنا كاس العالم حبيبي، رحنا كاس العالم يابا. زيد، اكرم ايش قال لك اخر دقيقة؟ شد شد. لا مو شد لك، جان اخر شيء يقول لي: كاكا، تدري شنو؟ احنا راح يصير اساطير العراق. قلت له تلعب. اعطيني هاي. لا، ما اعطيتها، اعطيني وخر هاي من ايش اسمه، من الفريدو. بس اقول لك تعال، شو اليوم خوش تسكت، انا ما عرفت. انا اسكت. لا لا. اه حبيبي، شلونك؟ شنو تريد؟ اي مكان اروح بالعالم وانت موجود، ايش فيك؟ هلا هلا هلا. يانو، لك يانو، ما شنو.